مرحبا أهلا وسهلا فيكم بقناة ديف واي زد. بهذا الفيديو حنشوف ست مكتبات بال JavaScript ممكن واحد يستخدمها من 2021. أول مكتبة اسمها anime.js، هذا الموقع animejs.com. زي animation بتعمل هذا الموقع فيه animation.js animation مثل هيك شي. فينا من documentation الموقع تعليمي عن ال anime JS، هون examples أمثلة. فينا نعمل download anime.js إصدار version 3.2.1. ننزل مثلا هيك، في عنا animation مثل هيك شي. عنا العيار CSS transform. في عنا control and callbacks مثل هيك شي. في عنا animation بال HTML وال JS وال CSS وال SVG. فينا نعمل download، هون documentation، هون examples. نطلع لفوق نروح على documentation. بس في عنا CSS selector هيك شي، مثل إذا بنكبس عليها بتلاقي شلون بتروح على اليمين. الكود تبع ال example تبع ال CSS selector، هذا الكود تبعه عم يشرح عنا. في عنا مثلا هون DOM node، وعن هون DOM node node list نكبس عليها. JavaScript object الكود تبعها. عنا array مصفوفة كمان هي الكود تبعه. عنا CSS properties. هدول كلهم تقريبا. نروح مثلا على ال property parameters، يعني مثل هيك شي duration، هي delay تأخير. لازم نروح على animation parameters، يعني مثل هيك شي مثل direction مثلا بغير اتجاهاتهم. عنا loop الكود تبعها. Autoplay. عنا values key streaming. نروح على SVG مثلا، في عنا motion path مثل هيك شي، morphing، في عنا كمان هون morphing، line drawing. الموقع الثاني اسمه holler.js، هذا الموقع اللي فيه audio library، مكتبة للصوت عشان نستخدمها إذا بالموقع تبعنا نستخدم صوت أو mp3 file، نستخدم holler.js. The audio library for the modern web. Holler.js makes working with audio. بتشتغل ال Holler.js مع الصوت مع ال audio JavaScript، easy and reliable across all platforms. فينا نعمل download إصدار version 2.2.1. من ال documentation تبع ال docs. هون features الميزات. هون عنا demos music player، إذا بنكبس على هي. نشغل. هيك شي يعني player. في عنا live radio، BBC Radio 1. في عنا CNN مثلا. Hong Kong. She was also the chair of the Hong Kong government's 2003 inquiry into SARS, and she joins me now live from Oxford, England. Thank you very much for joining us. I want to يعني audio spiral visual نشغلهم مثلا. 3, 3, 2, 5. عنا كمان مثلا spatial audio مثلا بال gaming بنستخدمها. Basic function و demo code. الموقع التالي اسمه chart.js, simple yet flexible JavaScript charting for designer and developers. Charting يعني مثل هيك شي. يعني هون get started نبلش فيها نتعلمها. Samples, ecosystem, GitHub. مثل هيك شي. عنا chart المخططات يعني. نروح على get started. عم علمنا كيف نتعامل مع هاي اللغة chart.js. نعمل get started, installation تنزيلها. هون ننزلها عن طريق التعليم npm install chart.js dash dash save. المكتبة الرابعة اسمها reveal.js, reveal.js. في عنا مثلا HTML، هي عبارة عن HTML presentation framework. عم نعرض presentation بال HTML اسمها reveal.js. زين، في عنا home، هون في عنا ال demo، في عنا video course، في عنا كورسات بعلمك كيف تستخدم هاي اللغة، installation كيف تنزلها، باقي التفاصيل. بتكون ال presentation مثلا نكبس على السهم هيك شي presentation مثلا hello there، هي كلمات. هون عنا vertical slides نكبس عليها مثلا تطلع لفوق. عنا slides يعني مثل هيك شي مثلا نكبس عليها تتوسع. Auto animate. هيك شي animation. هذا كله اسمه لغة اسمها ال library مكتبة reveal.js. المكتبة الخامسة اسمها 3js. 3js عشان نعمل ألعاب 3D على ال web browser تشتغل على متصفح كروم، ممكن يشتغل ألعاب، نعمل ألعاب. لغة اسمها 3js. 3.js هي ألعاب 3D. في عنا هون documentation، في عنا examples، في عنا editor، question، discord. الكود على ال GitHub فينا نعملها download هون. نفوت على شي وحدة من بيناتهم، كلها أمثلة هون. بنفوت على هاي. اللي هون headphone recommend، لازم احط سماعة، بشوف غيرها. شوف مثلا هي مثلا مثلا هيك شي 3D، مثل هيك شي. هذا كله، لاحظ هي السيارة مثلا 3D. محركة بالأسهم هي. هذا كله اسمه WebGL، هو اسمه 3.js. آخر library مكتبة اسمها Pixi.js، هي كمان مثل 3.js بس هي 2D، ألعاب 2D بال WebGL، بتشتغل متصفح مثل متصفحات مثل كروم. فينا نعمل download فوق، examples أمثلة، في resources مصادر. ألعاب 2D هدول. مثلا نروح على get started، examples. هيك شي 2D. مثلا transparent background، كلها 2D. مثلا sprite basic. Video. Text. بانتهى هذا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة. بانتهى هذا الفيديو.